شنو قلتي لي خاصك حكا؟ صباغة. انا صباغه، الصباغه، ديك الصباغه خوات شحال هادي. لا، ما خواتش. اخوات. لا، ما خواتش. وفين هي؟ هي خباتيها. انا خبيتها؟ اه. ما بقيتش عاقله، ما بقيت عاقله. هي فوق الثلاجة، هي. اين الحي؟ الثلاجة. فوق الثلاجه. اه. دابا نقلب. لقيتيها، عطيها لي، ديري لي شوية. صباغة تاع. والسلام عليكم الخوت العزاز، كي دايرين؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ ونتمنىكم تكونوا مزيانين وعلى خير، صحة جيدة واحسن الظروف ان شاء الله وانتم كتشاهدوا معنا هذا الفيديو. شكرا لكم وتحياتنا لجميع المتتبعين اللي كيتابعونا، واللي لا يخطيكم، الله يكبر بكم، الله يدخل عليكم العيد بالصحيحه والسلامة والهنا وكل ما كتمناو يا ربي، نتوما وليداتكم والاقرباء ديالكم واللي عزيز عليكم، واللي مريض اللهم تعالى يشافيه ويعافيه، واللي ميت اللهم تعالى يرحمه ويرحم امواتنا واموات المسلمين اجمعين يا ربي يا ربي. والحاجة كنتمنى يا ربي تشافي ليها بنيتها، الله يشافيها ويعافيها يا ربي، ويقعد وسادها يا ربي لوليداتها ولميمتها اللي كتسنى وتشوفها بصحيحتها يا ربي، تشوفها كيف بغات وتشوفها كيف كتمنى يا ربي. الله يشافيها ويعافيها يا ربي ويشافيه من كل هو مريض يا ربي. وما ننساش الخوت كاملين اللي ساعدوني ماديا، كنشكرهم بزاف وكنبارك ليهم في العواشر، منهم اللي كيتواصلوا معايا ومنهم اللي ما بقاوش كيتواصلوا معايا، فكنشكرهم بزاف. منهم اول وحده ساعدتني واول وحده كانت صيفطات ليا السيكان، كنت يلاه فتحت القناة، الاخت سعاد، كنتمنى يا ربي يعطيها صحيحتها والعواشر مبروكه ويدخل عليها العيد بالصحيحه والسلامة والهنا وكل ما كتمنى هي ووليداتها والزوج ديالها والعائلة ديالها يا ربي يا ربي. ولاله ذهبية اللي كانت دارت ليا السراجم والبيبان، فكنتمنى يا ربي تحفظها وتسترها والله يعطيها صحيحتها، وشكرا ليها بزاف لان حتى هي ما بقاتش كتواصل معايا، وكنبارك ليها في العواشر والله يدخل عليها العيد بالصحيحه والسلامة والهنا هي والعائلة ديالها وكل ما كتمنى يا ربي. والاخت ربيعة حتى هي يا ربي تكون بصحيحتها وتكون مزيانه وعلى خير. هادشي اللي نبغي ليهم كاملين، جميع المتتبعين اللي كانوا كيتابعوني وكيتواصلوا معايا وساعدوني، فكنتمناهم يكونوا بصحيحتهم ويكونوا مزيانين وعلى خير وما وقع لهم حتى شي حاجة، لان الظروف ما نعرف شنو هي ظروفهم، فكنتمناو يكونوا غير على خير. وهذا ما كان، واللي نسيتو يسمح ليا، وتحياتي لجميع المتتبعين، الله يحفظهم ويسترهم والله يخلي لهم وليداتهم ويخلي لهم ما عز عليهم. وشكرا لكم. وراني حطيت المواعن باش نغسلهم، والله ما قديت نغسلهم، يلا كنحني كنوقف كتجيني الدوخه، حق الله العظيم الا كنحني بحال هكايا غير على شي حاجة، نحني غير على شي حاجة كنوقف كتجيني الدوخه. هاد الصباح صبحت مصاوبه بحال ما تسحرتش وقيله مزيان، صبح فيا الجوع على الصباح، وقيله من السحور ما تسحرتش مزيان، هادشي اللي كاين. والله ما قديت ندير شي حاجة، راه المواعن باقي محطوطين، عاد غنعاود نحاول نغسلهم ونمشي عاوتاني نصب ونقضي الشعيل. راكم عارفين وراك عارفين اللي كاين. المهم دابا في العشية ما كاين غاسبك عليا نسبك عليك. المهم غنمشي نغسل هذوك المواعن ونصب الحريره ونعجن الخبيز، وهادشي اللي غندير، ما غندير لهم حتى حاجة اخرى لان ما قاداش. راني دابا جيت لهنايا، المهم جيت غير دايرة بحال هكايا هنايا، عطيت الحاجة الاحمر واحد شوية ديال الربيع صافي. المهم لا انا عطيتو داك القشور ديال الجلبانه صافي. شت شروق كتمشط شعرها، قلت لها هي جي نمشط لك، جلست حدايا، بقيت جالسة انا وياها، قلت لي ما لا ما نشاركش معكم شي شوية، نهضر معكم ونشارك معكم من هاد القيطه وهاد المنظر الجميل. وشكرا لكم، ونتمناو تكونوا حتى نتوما في واحد المنظر جميل وفي واحد الطبيعة زوينة. هادشي اللي كنتمناو لكم ولجميع الناس يا ربي، الله يحفظكم ويستركم، وغتبقاو معنا على الفيديو حتى نكملوا معاكم. سير الله. وتبارك الله عليكم الخوت العزاز، انا ما غاديش نقول لكم السلام عليكم لان باديه معكم الفيديو، ورحنا هودنا لعند سي محمد. المهم الحمد لله على سلامته، والله يشافيه ويعافيه. ما مشيناش عنده للطبيب، جينا عنده للدار بحال يعني ما كانش يسحبني غادي يمشي وما مشيتش معاهم. وكما قلت لكم راه. عندنا البوله طافية ديال عندنا الموتور، ما كيشوفش بالليل، كيشوف غير بالنهار. عندوش. داكشي علاش ما مشيناش الخوت العزاز، ما مشيناش عند العينين. عمين لي العين. داروا لهم دادر. والله الا لا، داك النهار مشى عند خالي ليا. قال لك نمشيو نفطروا ونجيو، قلت له اذا فطرنا وجينا والموتور ما ملبق وهذا. يشعل الفلاش. ما كيشعلوش الضوء، كيشعل قليل، ما كيبينش. شري هذوك اللي تيديروا في الغيب، تيديروا هذاك هنايا في هذيك البوله، هذيك اللي تيديروا ديك البوله. البوله. ديرها هذيك. ايوا صافي، المهم الله يجعل سيدي ربي يشافيه الله يجزيكم ويعافيه، الخير. والله يشافي كل من هو مريض يا ربي، جيو غا في الخير، الله يجعل سيدي ربي يشافيه. والمهم هي الوالدة تعطيكم الكلمة وعاد. وتبارك الله على العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين صحيحه؟ وكنتمنى لكم الحباب تكونوا على خير وبخير، صحة جيده، والله يخليكم لينا العزاز الغاليين، الله يخليكم علينا، وشكرا لكم كامل الحباب، وعواشركم مبروكه وتعيدوها بالصحيحه والسلامة واش كتمناو. امين. وسي محمد الله يجعل ربي يشافيه ويعافيه. آمين. حنا قصرنا عندهم هنايا عند محمد. انت الله يشافيك، انت راكي مريضه. الله يشافي المرضى كامل. يا واحد دابا ولا ما اي دار بلا فيها، ما دخلش شي دار بلا فيها كلشي صحي. الله يشافي كل مريض يا ربي. ما كنبغيوش نشاركوا معكم هكا. والله حتى هي مسكينه راها مريضه حالتها، الله ايوا يشافيها. نوضي رافين، سيري رافين. دعيو مع السي محمد ربي يشافيه. سيري رافين تجلس. والسلام عليكم وتحياتي لكم، وكنشكروا خوتنا بزاف، وكنقول لكم عاوتاني عواشركم مبروكه، وتحياتي لخوتي المغاربة اينما كانوا، داخل المغرب وخارج المغرب، وتحياتي للناس كاع اللي كيديروا الخير وكيتعاملوا باش ما قسم الله، كنشكروا الجميع، وتحياتي للسي محمد، نطلبوا له حتى هو المهم يولي يشافيه الله تعالى، وحتى هو راه كيشافيه ربي. والكلمة السي محمد عاوتاني. تحياتي للمتتبعين الاوفياء، شكرا لكم بزاف على التعاليق الزوينه والمتابعة ديالكم، ونرجو الله لنا ولكم التوفيق والشفاء في هذه العواشر، وزيدوا بنا خوتي للامام، ودعواتكم مع السي محمد الشفاء ان شاء الله. الله يشافيه. الشفاء للجميع الامة الاسلاميه، الله تعالى يشافي الامة الاسلامية جميعا، وشكرا لكم بزاف. امين. يلا. تبارك الله على المتابعين العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتوما بخير وعلى خير، ونبغي لكم صحة جيدة ونبدوها لهم ساعة الخير، ولدت خديجة ومحمد ولد السي محمد. بحال ولدونا جالسين حنا ولا لا لا لا، راه جات قبيلة في النهار. ما كاينش فرق سي راه محمد. بحال. خويا راهم بحال ولادي، راه ما كاينش ماشي فرق. مادام براني بعضيا. هيا. حاجة تكون عليهم. دعواتكم معنا خوتي العزاز. حتى هو السي محمد مازال ما فيش شي حاجة خايبة يعني. أنا والله هذا اخر الاحزان يا ربي. والحمد لله، الله يعني يشافيك. كنقولها لنا في الا وجههم. اللي تجي من عند الله، الحمد الحمد لله. لله. ما عندنا ما نديرو والله. الله كي قال ربي حنا كيتفكر قلبنا العباد تيتقطع ديالو. عليهم، ما لقينا لوش. ربي كيتفكر العباد ديالو. قسم عليك الله واحد الحاجة غدوزها. هذا هو امتحان الدنيا هو الحمد هذا. لله والشكر لله، والله الا دوزنا نهار صعيب بزاف البارح. والله يشافيك. فيها بس، ما فيها بس. والمهم بديت معكم الفيديو على ود واحد الصخيره صيفطتها واحد السيدة ليا والوالده، الله يكثر خيرها، الله يخلف عليها، الله يكتبها لها في ميزان حسناتها، والله يعطيها صحيحتها، والله يجازيها بالخير، وشكرا ليها بزاف بزاف. وقالت لك امي حليمة حتى هي تدعى معايا، باش عيطت ليا قالت لي واش خديجة بنت امي حليمة، قلت لها هي هذه. ايوا الله يشافيها ويعافيها ويخلي لها الله يجعل صحتها والله يعطيها الخير. صحتها. الله يعطيها الخير. المهم انا شاركت معكم هذه القيطه، فالمهم البركة ديالها راها وصلتها على اكمل وجه. انا ملي كتجيني شي حاجة كيقولوا لي الامانة وصليها، كنوصلها ضروري، وكنشارك معكم يعني بانني وصلتها. ما يمكنش بان غنمشي ناخذ لها شي حاجة ولا نجيب لها شي حاجة ونشري لها ولا لا. الا كيعطيوها لي فلوس نديها لها فلوسها. لا، خاصها لا، خليها هي تاخذ اللي بغات، تشري اللي عجبها، دير بها اللي عجبها. انا المهم على الرسول الا البلاغ، وكتجيني واحد الفرحة المهم قداش راه وصلتني الصخيره البارح. ولكن حتى لهاد النهار عاد تواصلت معايا الاخت وقالت لي المهم شحال تعطي الوالدة وشحال تعطيها، صافي داكشي اللي كاين، البركة ديالها انا وصلتها الله ليها. يعطيها الخير. وشكرا، الله يعطيها صحيحتها والله والله يخليها. يشافيها يا ربي ويعافيها ويعطيها صحيحتها، يعطيها صحة جديدة. امين يا ربي، والله يرزق كل واحد محتاج يا ربي في هاد العواشر، الله يرزق كل واحد يا ربي. شكرا لكم. الله يعطيهم الخير. ورجعت مع الخوت العزاز من بعد ما قصرنا عند محمد وفاطمة، مشينا شفنا السي محمد. ايوا دابا راني كندير واحد شوية الحاجة، واحد ال commande. واحد ال commande راهم دومونداونا على الحلجه، قال لك اسيدي خاصهم الحلجه شي ناس. ايوا دابا كنوجدوا ليهم. المهم ماشي شي ناس برانيين ولا شي حاجة الخوت العزاز، غير واحد الاخت ديالي جاية لعندنا لهنايا قالت لك وجدوا لي الحاجة، بغيت ناكل الحاجة عاد نمشي، حيت ما غتجلسش غتجي وغتمشي في حالاتها. ايوا قلنا نديروا لها شوية الحلجه، لا قلنا راه تجلس تعيد معانا ساعة، قال لك لا غتجي غير تسخر وتولي تمشي ما غتجلسش. هادشي اللي كاين، غادي نوجدوا ليها الحلجه ايوا ونوكلوها الحلجه، خليوها المهم نديروا لها هاد القصعه نخلطوها لها وخليوها تاكل تشبع تكحل الراس عاد اللي بقى ناكلوه. شكرا لكم ولله يخطيكم. الكوكوط راها بدات كتصفر، راني راه الحريره كطيب. ايوا عاد جيت نبركش شوية ديال الطعام. كما كتعرفوا الحلجه ضروري من الطعام ديالها هو هذا، واخا كتكون ديك التفشيشه ديال الشعير الدقاقه وكتخلطيها مع التفشيشه ديال الشعير عاد باش كيجي الطعام بلدي على حقه وطريقه. ملي كديريه هو وتخلطيه هو وديك سميده الشعير، اولا كديري غير دقاقه وحديتها بحال دابا، غير دقاقه وحديتها وكتبركش وكتبقى تيبسها هكا رقيقه، كتخليها بحال الطعام رقيق وكتيبسيها، وملي كتبغي تبركشي تخلطي على ديك الدقاقه كتبركشيها دغيا كيطلع الطعام، دغيا كيطلع هاد المردود هذا. حنا كنقولوا ليه طعام الغليظ، واللي كيقول له المردود، واللي كيقول له بركوكش، كلها واش كيقول له عنده بالعاديه السميات. هاد الطعام هذا عنده بالعاديه السميات. دابا خاصني راها ثقالت عليا هنايا في هادي، خاصني ندير لها الميدونه باش يلاه تجيني هي هاديك الميدونه، راه ولا عندي اخر ربي ندير لها الميدونه ديك الساعة نعاود نرجع معاكم. واخا الميدونه ما كتساعدش خاصك راني كنحاول هذا على حساب الميدونه مفرقه بزاف، خاص الميدونه تكون شوية مجموعة. ايوا كنقضيو بها على ما نشريو شي وحده. يلاه وكنشكر جميع الخوت العزاز، كنشكرهم بزاف بزاف بزاف، جميع الخوت العزاز اللي كيتساعدوا معنا. قلت لكم ديما ماديا ومعنويا، تحياتنا لجميع المتابعين والاخت ديال الله. المهم راه شاركت معكم الفيديو، غتشوفوا الفيديو كامل، كنشكرها بزاف بزاف. هادو واحد الناس اللي بلا مقابل، بلا حتى شي حاجة، بلا حتى شي سبب، المهم كيبغيو يفرحونا. الله يفرحهم في الدنيا وفي الاخرة، الله يفرحهم يا ربي في الدنيا وفي الاخرة يا ربي الحبيب، يا ربي اللي كيفرحني كيفرح ليا حتى الوالدة ديالي، الله يفرحهم يا ربي في الدنيا وفي الاخرة. المهم البركة ديالها اللي صيفطتها ليا، صيفطت ليا شي بركة فرحتها انا والوالدة. انا شاركت معكم في الفيديو. المهم هودنا عند الاخ ديالي عند ولدو من هذا تما لقيتها صافي، كنت غنهود للدار صافي، فيها بحال تما بحال هنايا صافي، عطيتها البركة ديالها. المهم الاخت راه صيفطاتها بلا ديك الاسم، بلا حتى شي حاجة. الله يكثر خيرها، الله يخلف عليها، الله يحسبها لها في ميزان حسناتها، الله يعطيها صحيحتها والاولى والاخرى. ربي هو اللي غيجازي كل واحد على قد نيته وعلى قد افعاله، يا ربي يجازي كل واحد، وربي اللي كيجازي كل واحد. وشكرا لكم. والحاجة اللي ديما كتساعدني، كنتمنى يا ربي تعطي لبنيتها صحيحتها وتعطيها صحيحه جديدة في هاد العواشر، دخلها عليها ربي هاد العيد وهاد العشر الاوائل ديال سيدنا رمضان، هاد العشر الاخرى يا ربي تدوز عليها بالصحيحه والسلامة والهنا، وتقعدها يا ربي وتقعد وفادها وتفرح وليداتها بها وتفرح ميمتها بها في هاد العواشر يا ربي. يا ربي تعطيها صحيحه جديدة، يا ربي تشافيها وتعافيها يا ربي، يا ربي تشافي من كل هو مريض يا ربي. وكيف يمكن غيجيكم الصوت ديال كوكوت ديال الكوكوت، وقيلا غيجيكم الصوت يقدر يجي الصوت ما واضحش، فكنتمنى تقبلوا عليا وهذا ما كان. وشكرا لكم. غادي نقص الطاولة شي شوية ونولي نعاود نهضر معاكم، نقص شوية.